مرحبا بكم في هذا الفيديو الترحيبي اللي غيكون في الصفحة الرئيسية ديال القناة، قناة قصصهم عبرة، قناة متخصصة في سرد قصص وحكايات مغربية واقعية، قصص معبرة، قصص مؤثرة، قصص بالدارجة المغربية طبعا. قصصهم عبرة، قناة كل إنسان بغى يتقاسم معنا قصته باش تكون لنا عبرة وناخذ بتجربته في هذه الحياة. شكرا لكاع اللي اشترك في القناة وأضاف لمسته سواء بتعليق أو إعجاب في الفيديوهات. كنقدر وقتكم الثمين في أنكم كتصنتوا وكتصغاو للقصص اللي كنزل لكم. شكرا من القلب لدعمكم، وبكم كنستمد قوتي وكنبقى مستمرة. ومن هنا كنقول اللي كيعجبو هذا المحتوى أول مرة غادي يشوف قناتي، فما تبخلوش عليا باشتراككم وتعاليقكم ولايكاتكم الزوينة بحالكم. والتواصل معايا من أجل سرد قصصكم غتلقاو رابط الانستغرام في صندوق الوصف، وكاين حتى في قسم لمحة، وغنخلي لكم حتى رقم الهاتف اللي بغى يحكي القصة ديالو في الواتساب، وغادي يكون مكتوب في هذا الفيديو وفي الوصف أيضا. نتمنى ما نكونش طولت عليكم، وشكرا لحسن استماعكم، وتهلاو ليا في راسكم. نسيت ما قلت لكمش، انا سميتي ساره، ومرحبا بكم في القناة.